السلام عليكم خواتي العزاز ديالي. رجع لنا. الأحباء ديالي، انا رجعت. شوفوا معايا الناس ولاد الجواد، ولاد الخير، الله يزيدهم، الله يكثر خيرهم، والله يسعدهم، والله يخلي لهم الحنانات ديالهم. دائما تنقولها ونعاودها، الله يخليهم الحنانات. ها انتم اخواتي، خوكم حمزة يفطر اليوم بالقضبان ديال الشوا والبصاره الطاجين ديالها. علاش ال manager ما كانش كيدير لك هكا؟ وخبي. المهم الخير، الحمد لله الخير. بغينا نزيدو نوري لكم شنو، قلت له انا بارك عليه، قال لي واش نزيد لك حمزة الكفتة وداك الشيء، قلت له لا ما قدرتش، بارك. هذا الشيء بارك الله يخليك، الله يجعل شي بارك. شي كلمه اخويا مصطفى. تحياتي اخويا مصطفى. شنو نقول؟ ما عندي ما نقول اخي. تحياتي اخويا مصطفى. خصهم يتهلاو في حمزة والسلام. الله يكثر خيرك. هادشي مصطفى. اللي كاين. تعاونوا مع هاد الدراري. شوف والله خواتي، العظيم. واحد الحاجة نقولها لكم، السهيب راني بديت كنعرفوا على حقيقته كاملة بجوع الله من اليوم، راني بديت الدراري كنعرف شوفوا الحقيقة. الدراري، اللي عنده شي ايفون هكا باش يصور به حمزة، شي واحد يتعاون معاه الله يرحم لك الوالدين، حيت التليفون هذا راه ما يقدرش يصور به. انا قلتها لهم. وحنا نفتحوا ليه قناة ونبارطاجيو له ونحاولوا ما امكن باش يطلع القناة ديالو ونديروا ليه تيك توك ديالو، داك العالم ديالو كامل، ويعمل الكود راسو، نتوما عاد تشوفوه ما يعرفوا حتى واحد. وخواتي العزاز ديالي، واحد الحاجة راه تنقول لكم، غنهضر على سهيب مزيان هما وهاد السيد هذا. ما نهضر عليهم، حيت علاش؟ حيت لقيت فيهم شنو نقول لك، من تلاقيت ميم حسيت بشي حاجة من الحنان، كاين الحنان، فهمتيني، شي حاجة بحالنا، شي حاجة. يلا بسم الله اخويا حمزة، بسم الله. صافي، يلا. المهم الدراري، يلا بصح الدراري خلينا نخليكم ناكلو دابا شوية. الصحة والراحة. خلينا الدراري ناكلو. المهم خلي واحد like معكم في الفيديو، وحمزة خليت لكم النمرة ديالو تهلاو فيه، وبلا ما فهمتي عاونوه pauvre، الله يكون في العون، فهمتي السيد راه نتوما عارفين شنو كاين، وان شاء الله ما يكون على الخير. اما القضية الحشيش ما يبقاش كمية، وديك الاعصاب اللي كيتعصب، اللي بغى يتعاون مع الاخوان يمشي يشوف راسو على ديك الاعصاب اللي كيتعصب، ما يبقاش يتعصب، يستعمل شي دواء اللي غادي يكالمه، ما يبقاش يمرض راسو، حيت دابا هو كيفكر اكثر. يعني صعيب الواحد غادي يجي من الغربة، صعيب الواحد يجي من الغربة ووقع عليه مشاكل، كيوقع له ضغوطات، كيتعصب وكيبقى يرجع لقلبه، كيبقى يمرض، كيبغي ينفجر. اسمع بالحق دقيقة نقولها له. اخواتي العزاز ديالي، كما تنقول لكم الله يخليكم لي العزاز ديالي، راني ما غاديش ننتحر ولا تجيني ديك الفكرة مرة اخرى ديال الانتحار. مهما لقيت هاد الناس هادو ما عمر جيني الفكرة ديال الانتحار بجهد الله. كنوعدكم اخواتي بصحتكم القضية به. المهم هادشي تيجي العيد كبير. المهم الدراري اللي بغينا نقول لكم، اللي بغى يتعاون معاه لله في سبيل الله، النمرة ديالو صيفطوا له في سميتو، عاونوه. انا مجرد غير كنبارطاجي معاكم باش نوصل لكم حمزة، ما خليونا من الهضرة ديال بنادم اللي كيقول ها هو حمزة عاونوه صافي. دابا هو في طنجه يدبر شي خدمة لراسو، السكينة لراسو، يوقف على رجلو، نفتحوا له قناة، يعمل النمرة بسميتو، يعملها بالقناة، داك العالم كامل. حنا هادشي نوقفوا معاه لله في سبيل الله، حنا بيدنا مقوده علينا وغنوقفوا معاه. شوف، وقول لهم حمزة راه بعقلو، راه قولها له. حمزة راه بعقلو، غير هو عصبي كيمرض راسو، خصو نتوما عارفين. اللي بغى يتعاون معاه لله في سبيل الله راه قلناها لكم. وتحياتي واحتراماتي، نتشوفوا في فيديو جديد ان شاء الله. تحياتي les fans d'origine، يلا خليونا ناكلو من بعد تشوفوا الجديد، راح شوية تشوفوا الجديد ان شاء الله. نروح لكم ديما للرجال وزيروا معايا صافي. يلا بسلامة.